أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله عز وجل في سورة النساء في آيات الإرث: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. في حال الإرث للذكر مثل حظ الأنثيين في الأولاد. فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك. طبعا لست في مقام تفصيل الإرث، ولكن أريد أن أبين شيء ذكر في آية الإرث مفيد جدا لنا، ويعتبر أصلا قاعدة عامة في حياة الإنسان المؤمن. فإن كن نساء، الأولاد نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه، بالنسبة لأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. إذا لا ولد يكون للأبوين كل واحد منهم سدس. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. جيد. فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. هذا الكلام بعد الوصية والدين. إذا واحد عليه ديون ما توزع التركة، أولا يتم تسديد الديون ثم يتم توزيع التركة. وكذلك إذا كان عنده وصية يعمل بالوصية ما لم تزد على الثلث فيعمل بالوصية، بعد ذلك يتم تقسيم التركة. ثم قال سبحانه كلاما أو قال شيئا في غاية الأهمية. قال: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. طبعا هذه الآية يوجد أكثر من تفسير لها، سوف أذكر أحد التفاسير. يقول آباؤكم وأبناؤكم. الآن هذا الشخص الذي يتوفى تركته توزع بعضها للآباء بعضها للأبناء. الله سبحانه وتعالى يقول آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. أنتم ما تعرفون منو اللي يفيدكم منهم أكثر بحيث يعطى من التركة أكثر. يعني كأن التركة مفروض تروح حق الشخص اللي راح يفيد المتوفى أكثر. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. يمكن الابن يكون نفعه أكثر، يمكن الأب يكون نفعه أكثر، الأم نفعها أكثر للمتوفى. فالله يقول ما تدرون، أنتوا ما تعرفون. ثم قال فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. شنو نستفيد من هالآية؟ طبعا تقسيم الإرث عندنا شوية غريب، يعني طريقة التقسيم نص ربع، إذا لا ولد ما لا ولد يصير مثلا مرة يصير الربع يصير ثمن في بعض الأحوال، النصف يصير ربع مثلا. جيد. أيضا مسألة الأبناء، إذا بنت واحدة نصف، إذا بنات ثلثين، إذا أولاد بنات للذكر مثل حظ الأنثيين. تفاصيل. هذه التفاصيل على أي أساس؟ رب العالمين يقول آباؤكم وأبناؤكم
لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. كأن الله يبي يقول ترى أنا أدري من اللي ينفع أكثر، وعلى هالأساس رب العالمين حدد التركة. يعني هذا الحكم الذي جاء من رب العالمين يتبع في الواقع مصلحة، ولو إحنا كنا ما نعرف هذه المصلحة إحنا نسلم لله سبحانه وتعالى، بل ربما أصلا نستغرب نقول ليش كذي؟ المفروض تكون المسألة بهذه الكيفية لا بالصورة التي ذكرت. الله يقول شنو؟ لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. هذا المبدأ مهم جدا، أنه في الأحكام الشرعية يجب أن ألتفت إلى أن ما فيها هو الصلاح. في الجهاد الله سبحانه وتعالى يقول كلام أوضح بعد، لاحظوا: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يصير تكرهون شيء هو في الواقع خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. شنو بعدين؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هذا المبدأ دائما ذكر نفسك فيه، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الصوم أتعب، نفترض مثلا الزكاة، زكاة الفطرة الخمس 20% كمية كبيرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. مبدأ خلي يكون عندنا حتى في العبادة، حتى في الطاعات، حتى في المستحبات. أحيانا واحد يصير من المستحبات شوية يدخل مزاجه. عندنا وارد من المستحبات صلاة 1000 ركعة خلال شهر رمضان، يوزعها المكلف بحسب ما ورد في كل ليلة من 20 الأول، أول 20 كل ليلة فيها 20 ركعة، والعشر الأواخر كل ليلة فيها 30، وفي ليالي القدر الثلاث في كل ليلة 100، المجموع يصير 1000. قد واحد يحللها ويجيبها يقول والله الواحد إذا يصلي وايد ما يخشع، إذا واحد والله يعلم وأنتم لا تعلمون. السنة يلتزم بها ويتعبد بها، سواء كان واجب كان مستحب، لابد من التعبد في الدين. إبراهيم عليه السلام بمجرد الله قال له بأن يذبح ابن الوحيد اللي حصله على الكبر، ابن الوحيد، الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق. إسماعيل حتى جاء على الكبر، زين شنو قال؟ قال خلاص، حتى إسماعيل سلم، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، خلاص طبقت اللي عليك. لابد ألتفت، ترى هذا الدين لمصلحتنا ولو لم أعرف كيف المصلحة، ودائما أذكر نفسي والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. الله